والده. نعم. شنو كديري؟ راني كنصاوب واحد شوية قناريه. ايوا لا مزيان. شهوتنا فيها. شهوتنا فيها. كتشهي تبارك الله غزال. السلام عليكم المشاهدين، كي دايرين وليداتي؟ لاباس عليكم؟ نتوما لاباس؟ وليداتكم وصحيحتكم كي دايرين مع الصحيحة؟ ايوا انتم كي كتشوفوا معنا هذا الفيديو جديد ان شاء الله. خالتكم كذا كتصور القناريه ولا الخرشوف؟ راني غا في الشمس جالسة. ايوا راني كنصاوب شوية القناريه تشهيناها. ايوا جبتها البارح من السوق، مشيت البارح تسوقت. خصكم تقولوا لي على سلامتك اللي مريتي ومشيتي للسوق، درتي رجلين ومشيتي للسوق. ايوا تقدينا اللي قسم الله، وما كنتش كنقد نمشي للسوق كاع وليداتي، ولكن دعواتكم وقفوا معايا. الله يسهل عليكم، الله يرحم الوالدين. وانتم هما كي قال، انتم هما عائلتنا وانتم هما احبابنا، واي حاجة اي حاجة نشاركوها مع وليداتي. ودعواتكم راها وصلت ليا وراني تشافيت الحمد لله، اللهم لك الحمد. واللهم لك الحمد على ما عطا سيدي ربي. ربي كيتفكرنا، مرة كنمرضو مرة كنصحاحو، مرة هاك مرة هاك، هادشي اللي كاين. هي ضروري. اللهم لك الحمد والحمد لله. وكي قالها انتم كي كتشوفوا معنا هاد القنينيريه، هي جبتها من السوق، انتم كي كتشوفوا عاد طرية زوينة. ايوا حنا كنصاوبوها للغديوه ان شاء الله. اخوكم رضوان ها هو كيصورني. تبارك الله عليكم اخوتي. وتبارك الله عليكم، بقيتو مزيانين داخل وخارج ارض الوطن اخوتي فيما كنتو، الله يسهل عليكم. تابعونا على الفيديو اليوم. ايوا طلبتوا مني اخوتي نشارك معكم السوق، راه شحال ديال المتبعين طلبوا مني نشارك معكم السوق. والله الا البارح كنت غنشارك معكم السوق، غنمشي انا الوالدة ونشارك معكم السوق، ولا انما اخوتي قال قدرنا الله ما شاء فعل، جاني شي شغل. شنو غدير هنا لاله الزهرة؟ غنوصلوا هاد الزويتينات ندوقوهم. السلام عليكم بعدايا المشاهدين ديالنا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كصبحتوا؟ كنتمناوكم تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشاهدوا معنا هذا الفيديو ديال هذا النهار. دابا انا جبت الزويتينات، كنا دايرين واحد شوية شي سطايل ولا درنا كحل، عزلنا من هاد الزويتينات ديالنا. يو دابا بغينا ندوقو جديد، غنغسلوه ان شاء الله باش غندوقوه نشوفوا واش حلا ولا مازال حار. اول خطره غندوقو الزيتون ديال هاد العام، ديال هاد العام. غير البركة خيرت لكم، شفتوا ما جاناش بزاف هاد الزويتينات، غير واحد شوية اللي كتب الله. ايوا هادشي اللي كاين. الزهرة راه غتغسلو دابا، غنغسلوه ان شاء الله. بسم الله. غتغسليه ونغسلوه ونديروه تسكر قطر شوية، عاد ديريه في الشميش خصو يتشمش. ضروري ضروري من الشمس. ايوا انتم معنا خياتي، تابعونا الله يتابعكم الخير. ايوا دابا راه عاوداتو وعاوداتو جوج المرات مزيان، تنبقى شوية داك المرج، بس ملي كيبقى فيه داك المرج كيبقى يدير الحرقة. ها الماء ديالو صافي. الله يعطيك الصحة، درتي له غسلان نيت. دابا بقى لي غندوق شوف واش حلو. بسم الله. انا كيعجبني واخا في ديك المروره، بالعكس المتبعين انا كيعجبني الزيتون هكا الكحل كحل ولا الاخر الابيض، يعجبني يكون فيه ديك المروره ما يكونش طايب بزاف. راه ولا زوين. انا الوالدة عاد العكس، الا ما كانش طايب الحقه طريقه ما كتاكل. دابا غتخليه يقطر. غنحطوه من امي بعدا باش ايوا نخليه يتسكر. يقطر مزيان عاد نشريه في الشمس ياك. ضروري حتى ما يبقاش فيه الماء، نديرو دابا في الشميشه يتسكر وعاد. وتابعونا خياتي الله يتابعكم الخير. بسم الله. هنا راني كنشحر هاد الطريفات ديال الدجاج اللي كتب الله. الريحة ديال القليه ما شاء الله. الطريفة ديال الدجاج عندك هنا. ايوا بالله قسم الله اخوتي مع هاد القنينريه اللي ما شاء الله. تبارك الله. شوفي باني صوبت، كنت كنقول القبضة غير صغيرة. الله الا فيها مع طرية ما فيهاش هذيك اللي شارفه. لا زوينة، سقط زوينة. كنجيبوها من عند واحد ال client ديالنا اخوتي من السوق، ديما كيبيع غير حاجة زوينة. ايوا هنا راه كتدير. كنمرقها ملي كتغلي عاد غندير القناريه ديالي. دابا تتغلي عاد ديري القناريه. تبارك الله عليكم اخوتي، وتابعونا، تابعوا الفيديو، الله يتابعكم الخير. دير في المرة قالت لك غسلت الخنشه على ما دير الزيت. هاد القنيشه واخا كانت عندي نقية غير ديال الطحين، كنجيبو فيهم الطحين. وليتي شللتيها؟ شللتها ضروري. ونشريه في الشميش. عرفت فين غنشرب؟ دير هي حدا ال poteau، حدا ال poteau ديال تما كتبقى الشميشه ضارب. الزيتون هو هذا راه قطاف. ايوا الزويتينات ديالنا هما هادو. يا بسم الله، لا حضر بركة. ايوا ناكلو داك الرزق عاوتاني ويسهل الله. راه الشمس حارة اليوم، دغيا نهار الشمس سخونة. دغيا ينشف. ضروري. زوين. شهي مشاهينا المشاهدين. المهم على الخير اخوتي، سمحوا لنا، خيركم في داركم اخوتي، تبارك الله عليكم. سي محمد راه كيلعب مع الدراري. راه كينقص دابا، راهم لاقيين مرادهم هاد العطلان. ها سي محمد المتبعين مع الدراري، قال لك راه كيلعب البواش غا مع ولاد الجيران اللي حدانا اخوتي. كنخليو شي بعاد بزاف، كنقيلو حاضيين باش ما يجيب لنا صداع ما والو، راكم عارفين. فين وصلتي لاله الزهرة مع الغديوه ديالك؟ الغديوه ديالنا وجدت دابا، مالا قرضتنا شوية. سمعتنوس هذيك. ايه ما عندناش. لا ما طيش. ما عندناش، كنديرها غير في الفريكو. كتبغي شوية ما عندنا. ما عندناش عراش. ايوا لا كتصبح حنا غير كان ما عندناش شوية بصيله مع هاد الشميشه. ايوا انا خوتي زويتينات الصوبه ديال الدار ولا شوية ديال الفجل صوباتو الزهرة. تمام على الخير اخوتي. شوية لا ما طيشه هي هادي، صراحة شوية مع المعدنوس. نهار الحرارة ونهار الموت ديال الشمس. هي. ايوا الله يرحمها ورحمته. امين. الحرارة اليوم. مالك راه برا جيتي معايا. ايوا الزهرة دابا راه غتحطنا الغديوه خياتي. ايوا ان شاء الله. تمام على الخير. مالك اجي زدي معانا، خرجوا نتغداو برا في الشميشه في الطبيعة. يا بسم الله. حط هذيك القناريه مقاده. وراني كنت سخونة. ستيفا تجي. انا معايا زوينة. دغيا طابت. دغيا. ثم والله بخير اخوتي، سمحوا لنا كنشاركوا معكم داكشي اللي قسم الله، غديوتنا البسيطة اخوتي. تمام على الخير. بطاطا درت فيها السي محمد. حتى انا كتعجبني البطاطا مع القنار. درت غير وحيده صغيرة. امي كتقول لك لا ما نديروش لا، ما كتعجبهاش. اصلا ما كتحملهاش وكتقول لك ما نديروهاش مع القناريه باش يبقى المذاق في القناريه، وانا عاوتاني كتعجبني معاها هذه البطاطا مع القناريه. بركة. زيدين راه فينا الجوع. تبارك الله عليكم اخوتي، تابعونا نخرجوا نتغداو الشميش. مالك؟ بصل. بارك الله عليكم المشاهدين وحياكم الله. صافي ديما كتخسر من هذاك. تبارك الله عليكم، خليكم معنا. عندها الكلام قليل. فين هذوك الطباصل تما؟ غادي احسيهم تحسيهم. لا لا. عندك طيحي داكشي. لا ما تخافش. تبارك الله عليكم اخياتي، تابعونا. هذا كيجي زوين هكا في بر الطبيعة. الوالدة راه جالسة. باش كيقولوا العربية؟ هم؟ باش كيقولوا العربية؟ ها انتم كي كتشوفوا معنا هذه هي الغديوه ديالنا مشاهدين. ايوا ما شهيناكم جليسه زوينة. كطولها الوالدة، ما شهيناكم. هما اللي قسم الله سبحانه. خيركم في ديوركم وهذا الشيء اللي جبنا هاد كاين. الكرسي كالسي محمد. كنبغيو نشاركوا معكم اوليداتي. تبارك الله عليكم ولا يخطيكم، لا يخطيكم علينا. سي محمد. عاد مشى يجيب الكرسي، هو كان كيلعب وعاد راه. ايوا تبارك الله عليكم اخوتي، الفيديو ديالنا كيبقى هنايا، نتوما مالين الخير اخوتي. ما تنساوناش بالبصيمه وال partage والتعاليق ديالكم الزوينة اللي كتحفزنا. السي محمد راحتي. ايوا تبارك الله عليكم اخوتي، نتوما مالين الخير. تالي الفيديو ديالنا كيبقى هنايا. سي محمد دار معاك. عليكم المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس؟ صافي. دايرين لاباس. تبارك الله عليكم اخوتي.